أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وازب الله لم كرز بالله والله هابشو والله بازر بي ميم زبر الإمام بما تازبرين تا ميم زبر ما تعمى لم بشوالو تعملو نون زبرنا تعملون عين زبرة لم ديريالي علي ميم تو بشمون عليم لم دير لم لل لم كرز بالله لله هذه لله من زبر الإمام فادير سين سين زبر فثا ميم كرز بالما في السماء وكرز بالوا في السماوات تازيتي في السماوات وزبر ميم زبر الإمام فازيلم في الزبر أر دوازير دي في الأرض وزبر الزينون إن وإن طبش باطب دل بشوادو تبدو ميم زبر الإمام فازير يا مدفي الزبنون أن فابشفو أنفو سندرسي أنفسي قبش منكم أنفسكم